ورحمة الله وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. المهم جيت وجبت لكم الجديد كيف العاده. هنا البنات كيف ما كتشوفوا جيت عند السيد خالد غويزه اللي كنت déjà درت لكم هنايا واحد الفيديو عنده، يعني كيصايب الصالونات المغربية هنا في مدينة بيروجا وكيصايب anche fuori بيروجا. يعني بالنسبة للناس اللي كيتبعوني حتى خارج بيروجا راه كيصايب البنات، كيدير ال transport تقريبا في ايطاليا كلها. ما عليكم الا تواصلوا معاه ان شاء الله. غادي نخلي لكم هنايا النمرة ديالو على الشاشة وغادي نخليها لكم حتى في صندوق الوصف. يعني اي وحده بغات دير preventivo حتى على الصالون، على ال misura اللي عندها، بالنسبة للثوب اللي بغات، كل شيء ما عليكم الا تواصلوا معاه. المهم هنا كيف ما كتشوفوا البنات عنده بزاف ديال الجديد، سواء في الثوب سواء في العود، سواء يعني دخل هنا حتى الاواني مؤخرا، ولا البنات كيصايب حتى مضارب ديال بيوته ديال النعاس، بيوته ديال النعاس لي طويت ديال. غادي نطلعكم ان شاء الله معايا الفوق وغادي تشوفوا كل شيء على عينيكم. المهم ها نتوما البنات بمناسبة يعني رمضان ان شاء الله قريب، ها نتوما اللي بغات جبيبنات بالسوبيره ديالها طبيسلات هادشي الجديد يا اختي. ها نتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله كلشي. السلام عليكم، مرحبا بالاخت ناديه صاحبه قناة ناديه وورد، عالم ناديه اللي ديما كتشرفنا هي وليداتها، كنشكرك بزاف. وهذه اطلالة للصالونات المغربية التقليديه، لصالون الدكاله لصاحبها هو العبد اللي امامكم، هذا العبد الضعيف اللي امامكم اللي هو خالد غويزه، صاحب التحديات والمغامرات اللي ما كيعرفش شي حاجة سميتها الاستسلام، من فكرة الى اخرى. ودابا جيت باش نفتح لكم صفحة جديدة من الصفحات ديالي اللي كلكم كتعرفوها، اللي تمت كلها بنجاح، تقريبا بنجاح. ولهذا الجديد هو فيما يخص الصالونات المغربية والاثاث المغربية التقليدية الاصيله. ومن بين الجديد اللي عندنا الحمد لله دابا هو هاد الاهرام. هذا الشكل ديالو عبارة عن اهرام مصرية اللي شفتو كيف الشكل ديال الصندريه والطبله والعود اللي كيمشي مع هذا النوع ديال الثوب، اللي كيمشي مع اي نوع ديال الثوب، اللي كيمشي مع تقريبا اي نوع ديال الثوب. ومن غير هذا الاهرام هذا عندنا الجديد اللي هو 3D اللي تقدر تمشي معايا باش نوريه لكم، اللي راه هو هذاك الجديد 3D اللي معروف، اللي لقى اقبال في السوق المغربي والسوق اللي هو الاوروبي. هذا وقيلا. اللي هو هذا. من غير هذا 3D هذا، كيف كتعرفونا في مجال الصالونات عندنا اللي كنا كنخدموها مازال كنخدموها، اللي عبارة عن العود نوع شوك اللي هو هذاك، راه هو اللي كيختار على حسب هذا الزبون وهذا شنو ياك؟ كيختار. هذا هو عود الشوك ياك؟ كاين هذا كله عود شوك، عود شوك اللي هو هذاك شتيه اللي كنحاول ما امكن نشرح لكم. والجديد من غير هادشي كامل ديال العود كاين نوع اخر ديال الثوب اللي هو كاين الرومي وكاين البروكار وكاين المطروز اللي كيف déjà شفتيه انت. هذا هو البروكار ياك؟ هذا لا، ماشي البروكار، هذا المطروز. هذا المطروز. البروكار هو هذا، هذا البروكار اللي فيه انواع واشكال والزبون كيختار على حسب الذوق ديالو. والجديد اللي كيعجب العيالات المغربيات هو هما الاواني الأواني. les accessoires والاواني المغربية اللي كيختاروا اللي جديدة بمناسبة رمضان، رمضان الكريم باذن الله. ها أنتم. وكنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. والطريقة ديال التوصيل راه في ايطاليا كاملة ما عندناش مشكل، وغنخلي لكم الرقم في الاسفل. ان شاء الله. والاخت ناديه غتكلف لكم إن شاء الله. بالرقم. المهم هانتوما البنات كيف ما مرحبا بكم. كتشوفوا، يعني هنا ما بقيناش كاع كنحتاجوا واسمح نمشيو لي، نتقداو اسمح من لي. المغرب. مرحبا. كلشي تبارك الله ما شاء الله ولا متوفر عندنا هنايا في ايطاليا. وكيف ما سمعتوا السيد يعني ممكن يدير لكم التوصيل في جميع ايطاليا. هنايا ال corriere راه يعني ولا رخيص، 6 euro fino a 30 كيلي تقدروا تهزوا فيها. وبالنسبة للناس بيروجاين راه كتجيو direttamente للمحل وكتقداو، وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم ها نتوما كلشي تبارك الله كاين. شوفوا هذا المجامع، كيسان اشكال وانواع. كاينش مشكل صافي اللي مضروبات قال لها. الاولين رجع. محمد اطلع شوف يا اخي اطلع. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا تبارك الله يعني كلشي ولا متوفر، كلشي ولا موجود. شوفوا تبارك الله هاد الترموسات شحال واعرين، مأبينيهم مع هاد الكيسان نيت جاو معاهم غزالين. والصالونات هنا البنات المهم هادو غير حاطهم يعني غير باش الانسان كياخذ فكرة. اما نتوما اي حاجة بغيتو تصايبوها على ذوقكم راه كتوريوه les photos ولا كتقولوا ليه كيفاش بغيتو الحاجة راه كيصايبها لكم. والريدوات البنات صراحة واعرين في الشكل ديالهم، وكذلك حتى في الريدوات البنات راه اي حاجة اي ديكور بغيتو راه كيصايبوا لكم. المهم هو هنايا هادشي حاطو غير كيف ما كنقولوا ك campione، يعني باش الانسان كيشوف كياخذ فكرة. هانتوما وخليكم معايا، غادي نديكم معايا الفوق نوريكم التواب. المهم البنات ها نتوما كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. المهم كيصايب كاع الاثاث. ها نتوما دابا راه ولا مدخل حتى المضارب، كيصايب حتى المضارب البنات. ها نتوما su misura وحتى البيوت ديال الناس. شوفوا هنايا الصالونات، اجي انتصار così m'aiuti un po. الصالونات البنات اشكال وانواع داكشي اللي بغيتو. المهم هادشي اللي ولا دابا ال simple. عنده بزاف ديال الجديد تبارك الله. هانتوما لا سوا من الثوب، شوفوا هنا راه كيصايب حتى الليطوات. هانتوما ال quadre ديال ال letto اللي بغا بدان بحال داكشي اللي مولفين كنشوفو هكا في Mondo Convenienza وداكشي. المهم هو كيصايب اي حاجة su misura بالشكل اللي بغيتي، الثوب اللي بغيتي، اللون اللي بغيتي. ها نتوما هنا دخل بزاف كيف ما قلت لكم ديال الجديد حتى بالنسبة للتواب. شوفوا هادشي تبارك الله شحال غزال. هنا غنضرب لكم دويره، هذا هو شحال واعر، هذا هو اللي خارج مؤخرا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله شحال غزال. شوفوا هاد ال blu تا هو. المهم هنا كما كتشوفوا البنات راه عنده كاع الشكيلات ديال التواب كيف ما سمعتوا السيد خالد غويزينه قال لكم راه كاين عنده البروكار، المطروز، المهم كاع الشكيلات اللي vanno tanto di moda هاد العام عنده. واللي بغات يعني informazione سوا في الثمن ولا بغات دير preventivo على قبل شي صالون عندها، راه غادي نخلي لكم البنات النمرة هنا على الشاشة وغنخليها لكم حتى في صندوق الوصف. يعني ما عليكم الا اتصلوا به وتهضروا معاه وراه هو يدير لكم preventivo ديال اي حاجة بغيتو، يعني سوا صالونات هكا بلديين كيف ما قلت لكم، يعني راه ولا كيصايب حتى المضارب، بيوته ديال النعاس. ها انتم هاد الثوب هذا تا هو بحال مبره محفره، تا هو صراحة واعر. شوفوا هاد الباج هذا اللي كيتمشى مع كلشي. المهم صراحة عنده داكشي غزال، زرابي كما كتشوفوا هنا محطوطين في الارض، عنده اشكال وانواع. المهم البنات خاصكم صراحة اللي قريبه خاصكم تجيو تشوفوا بعينيكم، يعني عنده داكشي صراحة غزال، يعني عنده بزاف ديال الجديد. وحتى بالنسبة للناس اللي fuori بيروجا راه هو كيدير توصيل حتى fuori بيروجا. كنت باقا عاقلة اخر مرة كنت درت معاه الفيديو، كانت واحد السيدة اللي متبعاني كانت صايبت عنده الصالون كاينه في روما، وكانت نيت يعني قالت لي راه تبارك الله ما شاء الله عجبها الحال وعجبتها يعني الخدمة ديالها. يعني البنات راه كيدير التوصيل anche fuori بيروجا اللي interessata وبغات اي حاجة ما عليك الا اتصلي بالنمره اللي غنخلي لكم ان شاء الله. المهم البنات نتمنى ان شاء الله انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش كلشي يستافد، يعني اي واحد بغى يصايب هكا شي صالون. وهذا الشيء اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. وكيف العادة البنات خليت لكم الراحة، ومع السلامة وعواشركم مبروكه.